Tirar que tem muito bonito, muito valeu muito. मैडम ये जबर अंदर नहीं धीरे पता का वाला किधर है रल्ला это девушка.
غافلون. نكتب ما قدمه وسعره شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون ما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنمسنكم منا عذاب أليم وإن كنتم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون جاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما العذاب الذي فطرني وإليه ترجعون في ضلال مبين آمنت بربكم وما